ازيكم يا جماعه؟ ابنكم الضايع رجع لكم بفيديو جديد. في الفيديو اللي فات في ناس اتريقت على المخده بتاعتي عشان عليها دوره. حابب اقول لكم ان مش عليها دوره بس، لا ده كمان في موزو. دي لمعلوماتكم بس، يعني عشان تعرفوا تتريقوا كويس. كل لايك هتعملوه بيساوي جنيه عشان الشخص الفقير اللي ورايا ده يعرف يجيب حق كرسي جيمنج بدل ما بيسند ظهره بمخده عليها رسومات سخيفه لدوره وموزو. شكرا. التيك توك مكان قذر زي ما انتوا عارفين، عامل زي لو كل برك ومستنقعات المجاري اللي في العالم قررت تتخلى عن هيئتها الفيزيائيه وقررت تبقى تطبيق رقمي. التطبيق الرقمي ده هيبقى تيك توك، بس لكل شيء سلبياته وايجابياته. وعلى الرغم من ان المكان ده قذر وبيشع بالاشعه الكرنجيه، الا انه في امل، في جانب مشرق فيه. بلال شكوكو مثلا، تامر الجيار، كل دول ترعرعوا وبدأوا مسيرتهم في برنامج التيك توك. ولو دول بالنسبه لك مش ناس اصحاب قدوه ورساله، فلو سمحت اطلع بره. اطلع بره يا ابن فقلت لكم ابعتوا لي فيديوهات من التيك توك بتضحك او حتى هتخليني اصاب بالغثيان. صراحه مش هتفرق، انا عايز اموت اصلا. اي نعم انا عندي اكونت على تيك توك وفي 40,000 فولور، بس اعملوا نفسكم مش شايفينه، يعني عدوها المره دي. فالنهارده انا حضرت عده الغوص ومعايا كل المبيدات الحشريه اللازمه عشان هناخد جوله في اعماق التيك توك. يا نهار ابيض، 200 كومنت تغطي الموضوع بجد ليه كده؟ مش بلال شكوكو يا جدعان. هو شكارة البصر اللي ورا دي، انا حرفيا انا اخر فيديو عملته عنه، انا لما اكتشفت بلال شكوكو كان من 6 شهور، ومن ساعتها شكارة البصر دي حرفيا ما شالهاش من ورا. هو تقريبا ما غيرش حتى هدومه يعني. استحمى، لازم تستحمى. انا مش عارف انت طايق نفسك ازاي. انا متاكد 100% ان المغنيه ما كانتش قصدها خديه بمعنى اللي انت عملتها دي. بكره نشوف عينوبك حبيه وخديه. هي اكيد خديه عايده على حبيبها يا بلال شكوكو، بس طبعا عشان تتفرج على بلال شكوكو روحوا يا بنات يلا وهيصوا. تعالوا كده نشوف هو بلال شكوكو لسه عايش اصلا. انا ماسك نفسي ومش عايزه اتجنن واتهور. شكارة البصل برضو لسه موجوده. انا اقسم بالله العظيم الناس اللي وراه دي بجد بجد انا مشفق عليهم، انك تكون معدي كده في الشارع تشوف الكائن ده بيعمل كده قدامك. يومك خلاص، يومك باظ. بعد ما كل سندوتش الكبده اللي كنت هفطر بيه اهو، كل سندوتش الكبده بتاعي دي كبدتي دي. هو بيعمل ايه القطه بالظبط؟ يا انت ضارب كبده والله. ردة فعلي وانا بشوف فيديوهات بلال شكوكو والله. شعبان اخر الاسبوع. انتوا فاكرين انكم بتشوفوني التاني؟ انا صحيت. لما تصحى انا صحيت. صلي على محمد. ده بلال شكوكو لو كان داعية اسلامي. خش على صفحة ابو اسكندر ولوشة كل اللي فيها ضحك. كلكم عارفين تامر الجيار، واحد قلبه ميت مستعد يسد مع اصحابه في اي خناقة حتى لو كان عارف انه هيموت. خلي بالك يا جيار، انا كنت صاحبي واقف كده وشدته هموت يا جيار. مفيش مشكلة، عيش منها ثانية. قدوته محمد رمضان. ايه اللي هيحصل لو جبت تامر الجيار وخليته يحفظ موسوعة الحكم السرسجية اللي بتبقى مكتوبة على التكاتك من ورا، وخليته يعمل حركات عشوائية بايده ويلبس خواتم الفكهانية دي؟ هذه كانت المكونات التي اختيرت لخلق لوشة في الاصل مغني راب، معرفش هو واخد فكرته عن الراب منين الصراحه. حراقه مستاءه من اشكالكم بقيت فتاكه. مش عارف ليه بس كل بوسترات اغانيه بيبص فيها بصات غريبه، اللي هو انت هتفتح الاغنيه دي ولا اجي اكسر لك عظم وشك. ومش عارف مين عامل له الايديت بتاع صورته ده، مخلينه عاملين زي الناس اللي هم في بتوع صورني عطواني. بعيدا عن اغانيه وعن انه مطرب، هو شغال بارت تايم في توه وبيساعد الناس، الكبير والصغير، التخين والرفيع. عامل اخويا اخبارك يا حبيبي؟ نصب عليا في 10,000 جنيه فلوس جمعيه وقالت تقف في ظهري يا اخويا. يابا عليا الاثنين. هما جايين فين؟ جايين دلوقتي يا اخويا على هنا. على هنا؟ مين يابا معايا؟ قلت لك يا ابني انا عاوزك لوحدك. اهدى بس يا اخويا كده على ما توحد الله، انا جاي في خير. واضح فعلا يس انك جاي في خير بالنظره بتاعتك دي. لما جاي في خير يا اخويا امين. طب بص يا اخويا، الراجل ده ليه 10,000 جنيه جمعيه، اسالك فيهم برجوله وجدعنه، الكلام ده جاي معاك امين؟ هو تقريبا كمان عنده فرط حركه، هو مش بيتكلم كلمه من غير ما يحرك ايديه. وبعدين يا جماعه مش ده بس اللي كان في فار كراي 3؟ Did I ever tell you the definition of insanity? ايه اللي حصل له؟ ليه راح نفخ ايده عند العجلاتي كده؟
نحل الموضوع ده يا اخويا. نحل الموضوع ده يا اخويا. وبعدين انا عايز افهم مين ممكن يكون بيكلم حد بعد كده من غير اي مقدمات يعمل له كده الهاند ساين بتاعت الميتال. مين ممكن يعملها دي؟ 5000 جنيه وعلى مرتين، وده اخر يابا. وكمان الراجل اللي معاه تقريبا برضه نافخ ايده عند نفس العجلاتي اللي بس كان نافخ ايده عنده برضه. طب بصوا بقى انتوا الاثنين. بصوا بقى انتوا الاثنين. ايه يا اخويا عامل ايه؟ كله تمام يا اخويا الحمد لله. واضح كده يا جماعه انك عشان تبقى تيك توكر لازم اولا تحرك ايدك كتير من غير اي داعي. بصوا زي بلال شكوكو ولوشا ده، اي حركه ما حتى لو مش هيبقى فيه سنس في الموضوع حرك ايدك. الغريب بقى واللي اكتشفته بعد متابعتي لفيديوهات الاخ لوشا ان بس في اغلب الفيديوهات بيطلع ياكل. مره تلاقيه بياكل دوريتوس وهو المفروض صاحب عصابه، في مره تلاقيه ماسك سندوتش همبرجر قاعد يلتهم فيه بدون اي ادنى رحمه. تقريبا ده القبض اللي لوشا بيديهوله عشان يطلع معاه في الفيديوهات. كل فيديو من فيديوهاته بيقدم لنا نصايح: قدر خصمك، لو عند زميلك، لو عند خليك ذكر وما تجيش على الولايه، استحمل اخوك في بلاءه، ساعد على ما تقدر. النصيحه اللي ممكن تتلخص فعلا من العناوين اللي قدامكم دي هي انك ما تهربش من حصص العربي بتاعتك عشان الموضوع ما ينتهيش بيك للدرجه دي. مش فاهم بجد، انا حرفيا ما فيش فيديو من فيديوهاته لابس هدوم عاديه، لازم كل هدومه عامله كده كانها طالعه من سكنات لعبه بابجي. يا نهار ابيض يا جدعان، لايكس 300,000 لايك. انا لو عشت عمري كله واحفادي عاشوا عمرهم كلهم حفيدي عاش عمره كله وكلنا ضيعنا عمرنا بس في ان احنا بنعمل فيديوهات على النت، احنا مش هنجيب الرقم ده. وصح حابب اعرفكم برضو بالشخص اللي اكتشفته جديد، اللي اتعرفت عليه بعد مشاهدتي لفيديوهات الاستاذ لوشا، وهو السفاح. ممكن تشبهه شويه ما بين السفاح وبس، وده لانهم هما الاثنين فيلنز، هما الاثنين بيطلعوا بدور الشرير في كل سكتشات لوشا، وهما الاثنين برضو تقريبا نفخوا دراعاتهم عند نفس العجلاتي. ويت بس لو سمحت، انا عايز بس افهم حاجه ثواني بس. الاثنين دول المفروض يبقوا بودي جاردات السفاح، يعني انت عايز تقولي ان السفاح اصلا ده محتاج بودي جاردات؟ ده دراعه الواحد يوزنهم هما الاثنين حرفيا. فانا مش فاهم مين هنا المفروض يبقى بودي جارد التاني. مش عارف كانوا بيفكروا في ايه لما قرروا ينفخوا دراعاتهم ويخلوها عامله زي سبونج بوب، لان الكرش بتاع لعيبه لول ده مع الدراعات المنفوخه دي بتاعت سبونج بوب ده ما ينفعش يبقوا مع بعض، ما ينفعش كده يتحطوا في نفس الجسم. ده مش منظر ادمي، ده حتى ممكن ما تشوفوهوش في البريه في وثائقيات ناشونال جيوغرافيك. قصة الشجار دي اعفي لله، ويا بخت من قدر وافي. الراجل ده كلامه ثابت على المبدأ، عشان دخلة الرجولة اللي انا شفتها دي وبداية كلامك الطيب عفى الله عن مسالك. يا خساره الموضوع خلص من غير ما يبقى فيه ضرب واكشن. كنت مستني فاس والسفاح يضربوا بعض، كان الموضوع هيبقى عامل زي كينج كونج فيرسس جودزيلا حرفيا. كان هيبقى حادث اهم من افنجرز اند جيم. والشخص الثالث في لوشا يونيفرس عالم لوشا وهو ابو الاسكندر، وانا الصراحه حاسس انه جاي معاهم بالغلط، لان شكله بيقول انه مدير مدرسه شيف في احد المطاعم. ينفع كده يا لوشا؟ وده عايز ايه في الشارع ولا في السن؟ مش عارف الصراحه هو لوشا كسب المنصب ده منين، يعني اللي هو عشان يكون هو حلال مشاكل الناس كلها. لوشا لو كان في مارفل يونيفرس لا تقول لي بقى ايرون مان ولا الناس اللي بتطير وبتضرب نار والحاجات الغريبه دي، هو واحد بيفهم في الاصول. الموضوع مش هيبقى فيه سوبر باورز بقى، الاصول. في ايه يا تايسون الدخله دي؟ عمل ايه قرد؟ ينفع جودة قفش فيا وبيجري ورايا وبيقول لي هزعلك وانا في السن ده يا لوشا؟ انا هضرب نفسي ضربه من جوده ده، تعبت خلاص. هو فين؟ يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب على الجاريه دي حصل فيها زلزال دي. الناس اللي كانت بتسال على الزلزال اللي حصل من فتره دايما هو ده السبب. بقى اعورك، انا عارف ان هو هيجي لك يا لوشا. مش هحلك يا تايسون. تخيلوا الاتنين زي دول عايزين يعوروا راجل عجوز زي ده. احنا وصلنا لاخر الزمن ولا ايه؟ مفيش ناس بقت ثابته على المبدا ومفيش ناس بقت بتفهم في الاصول. تعور مين يا جوده؟ انتوا اتجننتوا ولا ايه؟ ايه الكلام ده؟ يا لوشا دي قصص بيني وبينه يا لوشا، وانا بص المرض كلهم واخدين نفس الصفات من بعض. بص حتى لما اتكلم لوشا دي قصص بيني وبينه يا لوشا، وانا عاوزه. طب اسمع، الراجل عندي كرامته من كرامته، يبقى محسوب عليا. الكلام معاك خلص. ذات مومنت لما الكلام يخلص. الجديد يا لوشا، الجديد هيسيح الحديد يا بابا. الجديد هيسيح العديد. بص مش بيعرف يتكلم من غير ما يفضل يقول لنا حكم السرسجيه اللي بتبقى على ظهر التكاتك من ورا دي. لوشا واحد بيفهم في الاصول وثبت على مبدأه، فخليك زي لوشا. الكلام معاك خلص. دكتور مكاوي جونيور رجع تاني. نيجي بقى لتالت حاجة، سيطر عليه.
سيطر عليه يا جدعان. ايه ده في تحديثات حصلت. بص شعره ده تطور خالص. وعايز اعرف هو ليه كاتب كنترول يور ليتل فريند، المفروض تكون كنترول يور حماده. دكتور مكاوي جونيور شكله مش مذاكر كويس. وعايز اعرف هو ليه مستخدم كلمه ليتل بالذات. يعني انت قصدك يا اسطى ان حماده بتاعي صغير؟ كايندا صص. وهنا بسيطه، كل اللي انت تعمله انت هتكتم نفسك شويه هتلاقي حماده هوبا. حرفيا هو تحول دلوقتي كامل. هو ما بقاش بيقلد دكتور مكاوي، لا هو بقى مستنسخ منه خلاص. كل اللي عليك تعمله انك تكتم نفسك شويه هتلاقيه هوبا. انت هتكتم نفسك شويه هتلاقي حماده هوبا. بصوا يا جماعه تطور. بصوا زمان كان عامل ازاي. بصوا شعره يعني شغال، ما كانش لسه اشتغل على نفسه زي دلوقتي، كانش لسه فول عنتيل. بصوا دلوقتي بقى عامل ازاي 100% عنتيل. هو مش ده بدر بنون اللي كان بيلعب في المغرب؟ يعني هو حرفيا بصوا، انا مش بتابع كوره قوي بس بصوا هو حد يقنعني ان ده مش نفس الشخص. يا نهاري يا استاذ احمد يا بسيوني مش قادر. دهون كفايه لاشباع مجاعات افريقيا كلها. بس مش شاغلنا بنات بكرفهم. بس شكله نيرد، عامل زي الايموجي اللي هو بتاع بيطلع لسانه كده ولابس نضاره. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن تعرفنا بنفسك؟ الراجل انتحر. بابا عبد الله خد. وانا كان نفسي في الكوكا. تبدل؟ ايه ده بجد يعني مش فاهم. طب الشخص اللي ضحك على حاجه زي كده ايه اللي ممكن يكون ضحكك؟ عذرا اخي ولكنك اسود البشر. حد بعت لي فيديو المؤمن الديب. حد شاف الفيديو ده؟ انا لما اتهاجمت من جميع انحاء العالم، من مصر، من دمنهور، وكمان صاحب الفيديو ده بعلنها على الملأ انا مش فنان، انا عايز امشي في الشارع عادي. كل الفيديوهات اللي انت شفتها دي مش شخصيتي الحقيقيه. ايه؟ لا ثواني. كل الفيديوهات اللي انت شفتها دي مش شخصيتي الحقيقيه طبعا. ايه كل ده؟ يعني حياتي طلعت كدبه؟ يعني كل ده يا استاذ مؤمن طلعت بتلعب علينا بمجرد كاركتر، وكل ده كنت بس كاركتر مزيفه؟ يعني بنتك رغم سنها مش خبيره في طب ابنك الضايع اللي على النت وفي الشوارع ما كانش ضايع كل ده؟ والجيل اللي اتربى على افلام السبكي وعبد موته ومحمد رمضان، يعني مين دلوقتي هيحارب الماسونيه؟ طب والبنوته اللي بتلبس الخمار مش هنحيوها؟ مبروك يا استاذ مؤمن. انت ممكن تكون فعلا وصلت لاهدافك، بس انت في المقابل خسرت بيك فان ليك، خسرت واحد كان شايفك قدوه. ما خلاص مش عارف اكمل الفيديو انا كده. تعرفوا ايه اول حاجه كنت بحب اشوفها لما اصحى من النوم؟ انا هوريكم. ايوه ده الشيء اللي كنت ببدا بيه يومي، وفي الاخر تطلع فيه كمان مش طب والفيديوهات، طب والميمز والحاجات اللي انا عشتها معاك والفانز اللي عاشوها معاك، كل ده كان ولا شيء خالص. ما تستغربوش لو لقيتوا خبر بعد الفيديو ده باني حدفت نفسي من فوق برج القاهره. مش عارف اذا كنت هعرف اعيش وانا مستحمل اني اتعايش مع خبر زي ده. هنط من فوقيه زي كريتوس كده ومحدش هيقدر يمنعني. وبالنسبه ليك يا ديب فانا علاقتي معاك انتهت. يا رب ارحمني يا رب. تعالوا نكمل. الحياة للأسف ما بتقفش على حد. قاعدين في عزب واحد صاحبنا ومتأثرين. اختك في خدها بتضرب نار. لا انتوا جعان بقى فايتكم الكلاسيكيه التانية بتاعته. لو تسألوني بعشق مين؟ نسوان في سن ال30 فهمان خبرة السنين وعيش معاها كل المتعة. عمر اي دي ده شخص كده يعني ايه فنان. انت تشوف لك حل بجمال امك دوت يا اما هختفى سكه ودغري. بموت في امك حمو العشش بحبك. انا لما اشوف مكاوي جونيور انا ما احبك، انا ما احسب بالعيال. ايه ده البت بتاعت اوبو امتى بقت سعوديه؟ I love nothing more than dick. قطه. I love dick so much. ده دريك. بابا
هو ده سبيد؟ Are you serious right now, bro? وبس كده يا جماعه، ده كان فيديو النهارده. عارف انه مش اجمد حاجه، انا بس بحضر لحاجات تانية، والفتره اللي فاتت دي ما كنتش بنزل كتير بسبب كاس العالم، والناس كلها كانت مشغوله اصلا بكاس العالم، فاي حاجه كنت هنزلها جامده كانش حد هيهتم. وما تنسوش تعملوا لي فولو على الانستجرام عشان بنزل هناك اخر التحديثات وما وراء الكواليس. وبس انا دلوقتي بقى هروح اشوف ازاي هعرف اموف اون خبر ان هو من الديب اصلا طلع شخصيه فيك، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامه.